الغالي من وطننا العربي، والجولان كان وسيبقى عربي سوري مهما طال الاحتلال راح يزول، والجولان راح يعود إلى الوطن الأم. وإحنا أهلكم وإحنا إخوانكم، وإحنا كمان يعني عون إلكم وإنتم عون إلنا، وإحنا بنستمد من صمودكم ومن إصراركم على عروبتكم وعلى انتمائكم لقوميتكم كل عناصر القوة وكل عناصر القوة. وإحنا بنهنيكم بتحرير أخونا، وإن شاء الله بتكون بداية لتحرير كل أسرانا، تحرير وطننا، وأن يكون في هناك دولة فلسطينية تعيش بسلام وبأمن وباستقرار وأسوة بكل شعوب العالم. هذا اللي بيحل، هذا اللي بيهدي البال. غير هيك، غير هيك أنا بعتقد هاي كلمة السر للي بده يعيش كمان بأمن وبسلام. حياكم الله وسامحونا، والله يعطيكم العافية. الحمد لله على السلامة. يلا يعطيكم العافية. شرفتوا. وسهلا، والله يعطيكم العافية.